السلام عليكم البنات. رجعنا معكم اليوم بواحد الوصفه رائعه للجسم، كتوحد اللون ديال البشره. دائما كنقول لكم الوصفات ما يمكنش ليهم يبيضوا لينا البشره ديالنا او لا يعطيونا واحد اللون اللي هو ماشي في الاصل ديال البشره ديالنا. كل ما يمكن الوصفات انهم يديروه لينا هو انهم يوحدوا لينا اللون ديال البشره فقط وينقصوا لينا من التصبغات. هاد الوصفه هذه اكثر من رائعه. بلا ما نطول عليكم غادي نبدا معكم ان شاء الله في الوصفه او فور يا مزور نقول لكم شنو هما المميزات ديالها. اول حاجه كان محتاجو معلقه كبيره ديال التحميره. بيان سور التحميره حلوه ماشي الحاره. كنحتاجو الصابون البلدي، ولكن هذا الصابون البلدي هذا اللي عندي هنايا صابون بلدي بالاعشاب. ممكن لك تمشي عند اي عطار وتقولي له بغيت صابون بلدي بالسقله، كنأكد بالسقله، وراه معروف وكاع العطاره كيعرفوه وكيعرفوا شنو هي السقله. وهذا الصابون البلدي هذا الرائحه ديالو غزاله بزاف وفيه الشيح، والشيح رائع منظف ومعقم ومطهر للبشره. فملي كنستعملو كنلاحظ بلي كاينين الحبيبات ديال الشيح فيه. مهم غتمشيو عند اي عطار وغادي تقولوا له باش يعطيكم صابون بلدي مسقله اولا بالاعشاب. ممكن انكم تاخذوا 10 دراهم 5 دراهم 15 درهم كل وحده وعلى حسب شنو بغات. والطريقه ديال الاحتفاظ به باش ما يخسرش لكم، لانه بزاف الناس كيشتكيو من انه الصابون البلدي كيخسر لهم الا خداوه بكميات كبيره، سورتو الا طحنا على شي صابون بلدي زوين كنبغيو ناخذو منه كميه كبيره فما كيصبرش لينا. اشنو غنقول لكم انايا الحاجه اللي كنستعمل والحاجه اللي كندير كناخذو كيعطيه ليا العطار في هذه البلاستيكه هذه، يا اما كنخليه في هذه البلاستيكه يا اما كنديرو في قرعه ديال الزاج وكنسد عليه وكنخليه في الثلاجه، كنحتفظ به في الثلاجه فكيبقى بارد وكيبقى متماسك وكيبقى القوام ديالو مزيان، ما كيخسر، ما كيتبدل ليه هذا الملمس ديالو، ما كتبدل ليه الرائحه ديالو. فاش خديتو هكذا وخليتو هكذا كناخذ منه بمعلقه، ومعلقه كنأكد ما يكون فيها حتى شي ماده اخرى، لا ما لا حتى شي حاجه، لانه داكشي كامل كيفسد لينا الصابون البلدي. فدائما تكون معلقه اللي هي ناشفه، سواء ديال الحديد سواء ديال البلاستيك، اي معلقه كنستخدموها في الوصفات الطبيعيه ديالنا. اذا هاد الصابون البلدي هذا انا تحدثت لكم عليه اسي. دونك ندوزو المكون الثالث، فهي بسيطه جدا هاد الوصفه هذه. هنايا عندي نحاول باش نقرب لكم الكاميرا. هنا عندي العكار الفاسي، وهذا العكار الفاسي الاصلي، لانه فاش كتاخذوا العكار الفاسي الاصلي كتلقاوه ما مدقوقش كومبليتوم، كيكونوا باقيين فيه لي بيطال ديالو، يعني باقي فيه الوريقات ديالو. دونك فاش كنشريوه كنلقاوه هكذا باقي بالوريقات ديالو، يعني ما مدقوقش 100%. هكذا تيكون، هذا هو العكار الفاسي الاصلي. وهذا العكار الفاسي هذا ديال البشره ماشي ديال الوجه وماشي ديال الشعر، لانه البنات كيخلطوا بزاف بين العكار الفاسي ديال الشعر والعكار الفاسي ديال الوجه والعكار الفاسي ديال الجسم. فكتمشي عند العطار كتقولي له بغيت العكار الفاسي على حسب المنطقه اللي بغيتي تستعمليه فيها. هاد المكونات هادو بثلاثه فقط هما اللي كنحتاجو. نقدروا ناخذوا 2 معالق من الصابون البلدي نرقدوهم مع هاد المكونات هادو تيطلقوا مع بعضياتهم، خليهم في الثلاجه. نهار تبغي تمشي للحمام زيدي عليهم معلقه كبيره ديال سنيده باش تقومي. هو كيخدم غوماج، كيخدم ماسك، كيخدم بوريفيون للبشره. دونك علاش حنايا غادي نخليو السنيده هي الاخرى، لانه سنيده غادي تذوب وما غاديش تعطينا داك ليفي ديال الكوماج اللي بغينا، يعني حتى الساعه بساعتها باش نزيدو سنيده باش كومسا نبقاو باش نقوميو. اذا البنات هذا هو الصابون البلدي ديالنا اللي فيه الاعشاب اولا اللي بالاعشاب. فشي نهار غادي نمشي ان شاء الله عند العشاب اللي كنتقدى من عنده وغادي نوري لكم اشنو كيدير فيه بالضبط، لانه كيخلطوا قدامي. فهو زعما عشاب اللي كنتقدى من عنده مصداقيه وكيخلط ليا هاد المكونات هادو قدام عيني، يعني كنعرف اشنو كندي.
دونك غادي نحاول باش نخلط واحد شويه هنايا في الميكا. سمحوا لي يعني انا ما كندير هنا لا زواق لا حتى شي حاجه، داكشي كيما كنديرو في الدار كنديرو معكم باش نختصروا. دونك غادي ناخذ الكميه اللي بغيت، نحاول باش ناخذ شويه د الاعشاب من تحت وداكشي. دونك غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره ديال الصابون البلدي، نزيد انا لانه عرفتوا لو كور كيبغي الصابون البلدي كتير. دونك غادي ناخذ تقريبا نجهد واحد المعلقه اخرى، دونك 2 معالق ديال الصابون البلدي. اذا دابا البنات كما قلت لكم غادي نزيد واحد الكميه لا باس بها ديال الكرفسي، ها هي. وباش ما خليتوهم يرقدوا في بعضياتهم راه مزيان، لانه هاد لي بيتال ديال الكرفسي كيطلقوا وكيديروا لنا لون زوين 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 بزاف في البشره. اللي بغى يزيد حتى القهوه، تفل ديال القهوه من بعد ما تشربوا القهوه وديك الشيء، صفيو داك التخا ديالها واستعملوه، راه حتى هو مزيان ومنظف للبشره. اذا انا كنكتفي بهذا الشيء هذا فقط، وكنزيد غير معلقه ديال سكر سنيده فاش كنبغي نمشي للحمام. دونك صافي كنستمر على هذا النحو هذا، كنبقى نخلط. راه في الاول الصابون البلدي كيكون شويه شاد راسو، من بعد مع الحراره والتحراك كيطلق راسو، كيعطينا واحد اللون غزال البنات. راكم شايفين بعدا راه اللون فل. ومن بعد غنقول لكم دابا الطريقه ديال الاستعمال. اذا كتدخلي للحمام، كتشللي البشره ديالك بالماء دافي، وكتابليكي هاد الكوماج هذا وكتخليه في الذات ديالك 20 دقيقه نص ساعه اللي بغيتي. وانتيا كتقومي كديري حركات دائريه، من بعد كتشلي كتفزقي راسك وكتبقاي مازال ديري حركه دائريه بداكشي اللي تبقى لك في الجسم ديالك من هذا الخليط هذا. وكتاخدي الليفه المغربيه وكتحكي سيداتي، كيخلي فيك واحد اللون واحد الرائحه غزاله ديال الورد، لانه هذاك الكرفسي الاصل ديالو ورد، كيخلي فيك واحد الريحه غزاله. والروائح ديال الاعشاب اللي كاينين في هذا الصابون البلدي ما نقول لكمش، وكيخلي لابو ورديه، يعني الرجيلات ديالك يديداتك المناطق كلها في الجسم كيخليها ورديه، وكيعطيك واحد النضاره واحد الصفاء في البشره ديالك، في العنق، في كل شيء كيخليك رائعه جدا. فهذا سر من اسرار ديال الجمال ديال المغربيات. دخلت عليكم اليوم باش نعطيكم هذه الوصفه هذه الاكثر من رائعه. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، فغنستمر هكذا الخدمه ديالو حتى يطلق ليا، وحتى نشوف لي صابون البلدي بدا كيتفاعل ليا مع هذوك المواد كاملين كيطلقوا بعضياتهم. وديك الساعه غادي نستعملو سيداتي، نزيد عليه معلقه ديال السكر سنيده. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم، وتكون الوصفه نالت الاعجاب ديالكم ووصلنا لقلوبكم بهذه الوصفات الطبيعيه. الى اللقاء.